الله إسني خندي ساتي يا رب سبحانه وتعالى إسني خنين خبجان إسن أومي إسن جالد أمنتي إسلاما إسني فقني دليد أندان قد برتني أكسما وجين يا قبروتن خياجئ كما خيا فتسن إيهيس رزقي تيسن إيساتي يا رب سبحانه وتعالى جزين سامي تربن قبا روبا قمدتي قبوسو قياسان بوسا يا رب سبحانه وتعالى وأنزلنا من السماء ماء بقدر قياسان بوفنا يا رب سبحانه وتعالى رباخنا دوبا رزقي تيسن خنين إرام فد خنين ديسي خنين إسن ديسي إسن فكاتا يا رب سبحانه وتعالى رزقين تيسن مو وفي السماء رزقكم وما توعدون سامي تربني أول نبرة جرتي ويا خيسن إقدا إسن إفتي يا ربي دوبا جرجرتني أبدي مرتني فرام بالليسنا أوبسان إقدا يا ربي سبحانه وتعالى يا سلام قوم يا الله